السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة شوية سكول تخصص ايكونومي اي جيستيون. اليوم غادي نقدم واحد الفيديو كونترول دو جيستيون دونك تخصص ديال اس6 لافاك و اوسي دوزيام اني ديال الليستية. دونك ملي كنقول كونترول جيستيون هاد الموديل هذا كينقسم دو بارتي. بروميير بارتي لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون، يعني كيما قرينا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون لوبجيكتيف ديالها وكتاناليزينا ليكو اي اوسي كديتيرميني الريزولتا يعني ايكال بري دو فونت ناقص لوكو. كيما قرينا في الكونتابيليتي اناليتيك ملي كنقول لاناليز لوكو قرينا لو كو داشا لو كو دو برودكسيون اي لو كو دو روفيان اي اونفان كنختمو بالريزولتا اناليتيك. ملي كنقول ريزولتا اناليتيك يعني هي لو شيف دافير ناقص لو كو دو روفيان كيما درنا دابا ديتيرمين الريزولتا يعني بري دو فونت ناقص لوكو. الوغ لوبجيكتيف دو كونتا اناليتيك هي كتاناليزي لوكو اي ديتيرميني الريزولتا. هذا لوبجيكتيف دو كونتا اناليتيك. هذه الميسيون ديال من لو كونترولور دو جيستيون. لو بليبار ديال لي تيديون لي ستاجير ما كيعرفوش ان الهيستوار دو كونتابيليتي اناليتيك ما سميتهاش اصلا كونتا اناليتيك، كانت الهيستوار ديالها سميتها لو كونترول دو جيستيون. يعني قبل ما تجي كونتا اناليتيك قبل ما يخرجوا دابا سميتها كونتا اناليتيك، الهيستوار ديالها كان سميتها كونترول دو جيستيون. اصلا في دون لا سوسيتي يعني لي ميسيون ديال هذه ديال البيرسون ديال الكونترولور دو جيستيون. دوزيام بارتي اللي غادي نشوفو حنا في هذا الفيديو هو لاناليز بيدجيتير. يعني دوزيام بارتي لاناليز بيدجيتير، يعني ملي كنقول اناليز بيدجيتير كيكون بيجي بريفيزيونيل او كيتسمى بيجي بروبابل، غير واحد مخطط كديروا لا سوسيتي او واحد لوبجيكتيف كديروا لا سوسيتي، يعني ماشي غير كيكون غير بروبابل افيك ليتود. بيان سور ما يمكنش دير شي لوبجيكتيف بلا ليتود ديالها، بلا واحد لي دوكيمون عندها. كدير واحد ليتود باش كتحط واحد البلان. هذا البلان هذا ما كيكونش بلان غير، كيكون غير بلان probable. Donc, comme définition, شنو هو البيدجي؟ البيدجي c'est une prévision financière chiffrée relative à un plan d'action. شنو يعني un plan d'action؟ يعني هو مخطط، واحد لوبجيكتيف كتحطو سوسيتي. باغ اكزومبل انا غادي يعني اما ملي كنقول بلان داكسيون او مخطط سوا كيكون مونسييل يعني بالشهر، سوا كيكون بلاني، سوا كيكون تريمستر. ملي كنقول ان بلان داكسيون سوا كيكون هادو بالشهوره، يعني نقدر ندير مخطط بالشهر مونسييل يعني بلي موا، سواء نقدر ندير مخطط بالتريمستر، سواء نقدر ندير مخطط بلي زاني. يعني باغ اكزومبل ملي كنقول يعني لوبجيكتيف غادي كشاك سوسيتي كتحط واحد لوبجيكتيف ان غادي تبيع واحد 50 كونتيتي. الوغ ملي كتحط هاد لوبجيكتيف ان غادي تبيع 50، يعني في لا رياليتي نقدروا نبيعوا 50، نقدروا نبيعوا اكثر من 50، نقدروا نبيعوا اقل من 50. يعني حنا غير لوبجيكتيف غير مخطط دارت لا سوسيتي. الوغ كيما حطات 50 ان غادي تبيع 50، خصها في نفس الوقت الدرس. شنو الدرس؟ خصها الدرس لي شارج ديال 50، يعني بشحال غادي ندير لي زاشا، خصني ندرس مع البرودكسيون. يعني ملي كنقول كيما حطينا البلان لوبجيكتيف 50، يعني خصني ندرس لي شارج ديالها من ناحيه لي زاشا، يعني غادي نشوفوا البيجي داشا، غادي نشوفوا البيجي ديال البرودكسيون. correspondent aux objectifs définis et comprenons les moyens arrêtés pour atteindre les objectifs. يعني هنايا كنستعملوا واحد الوسائل هما اللي غادي يساعدونا باش غادي نحطوا هاد البلان داكسيون باش نلقاو واحد لي زوبجيكتيف في لافان. وباش في لافان شنو كدير هاد لو كونترول جيستيون؟ كيدير واحد لا كومباريزون ما بين لا رياليتي اي بريفيزيونير. هما اللي غادي نشوفوا ان شاء الله في لي زوتر فيديو لي زيكار. شنو هما المعنى لي زيكار؟ يعني كدرس ها لوبجيكتيف ها الغيال. يعني بحال انا كيما قلنا حطينا واحد لوبجيكتيف غادي نبيعو 50، كنمشي نشوفوا لا رياليتي ديالنا شحال غادي نبيعو. الا بعنا يعني الا بعنا اما نبيعو قل اما نبيعو اكثر او ايغاليتي، كنديروا لا رياليتي موان بريفيزيونيل باش كنشوفوا واش فتنا لوبجيكتيف ولا جبنا قل من لوبجيكتيف. يعني غادي نشوفوا فافورابل اي ديفافورابل. الو شنو هما لي ديفيرون تيب دو بيدجي؟ لي ديفيرون تيب دو بيدجي كاين بليزيور بيدجي. كاين بيدجي دو فونت، كاين بيدجي بار سيرفيس، كاين بيدجي سور بروجي، بيدجي سور اكتيفيتي، بيدجي كوميرسيال، بيدجي دو برودكسيون اي بيدجي لي زاشا. هادو كلهم في كيتجمعوا في بيدجي ديكسبلوطاسيون. علاش جمعناهم في بيدجي ديكسبلوطاسيون؟ حيت هما عندهم علاقه بالاكتيفيتي الشركه، لان البيدجي ما يقدرش يكون اكسبسيونيل، لان هذا راه ديكسبلوطاسيون عنده علاقه بلي على الاكتيفيتي برينسيبال de la société. Alors, ملي كنقول budget d'exploitation qui répartit deux budget d'investissement et budget de trésor. Alors, شنو هما لي زيتاب اللي كيديرها لو كونترول دو جيستيون بور بريزونتي البيدجي؟ يعني ما عندوش الحق ماشي يدير البيدجي اللي بغا. يعني لو بروميير بيدجي بور بريزونتي هو البيدجي دو فون. اول بيدجي خصو يتبريزونطا هو البيدجي دو فون، لان ما يمكنش نصوب البيدجي داشا ولا ندير بيدجي دو برودكسيون من الاولى. يعني خصني نعرف شحال غادي نبيع هو الاول باش نعرف شحال غادي نشري، باش نعرف شحال غادي ننتج. خصني اول حاجه يكون عندي البيدجي دو فونت هو هذا، وماشي غير
كيكون غير بريفيزيونيل. وشنو كيجي موراه؟ بيدجي ديزابروفيزيونمون. شنو كيجي موراها؟ بيدجي دو برودكسيون. يعني اول بيدجي هو البيدجي دو فوند، وي. دوزيام بيدجي شنو هو؟ البيدجي ديزابروفيزيونمون. يعني خصني نحط اولا شحال غادي نشري، شحال غادي نبيع، باش نعرف شحال غادي نشري، باش نعرف شحال غادي ننتج. لي شيما كيف ماشي البيدجي دو فوند، لابروفيزيونمون، عاد البرودكسيون. لو بليبار د ليتيديون ولا لي ستاجير ما كيعرفش يفرقوا ما بين البيدجي دابروفيزيونمون والبيدجي داشا. كاين واحد الفرق. ملي كنقول بيدجي داشا هو واحد البيدجي ديال الشراء، يعني عندنا غير كنشريو. ملي كنقول بيدجي دابروفيزيونمون هو كيجمع لي زاشا وكيجمع الستوك. الا سمعتي البيدجي ديزابروفيزيونمون قول لي هو لي زاشا وشنو كيكون معاه حتى الستوك. يعني خصني نشري اللي غادي شحال غادي خصني نشري شي حاجه اللي غادي نكونسوميها، وفي نفس الوقت خصني نستوكي. الا قلت البيدجي دي زاشا يعني كنشري غير لي زاشا، ما كيكونش ستوك كاع، ما كنسوقش الستوك كاع. دونك يعني خصنا نعرفوا شحال غادي نبيعوا، وي. اي اوسي شنو خصنا نعرفوا؟ شحال غادي نشريو، من بعد خصنا نعرفوا شحال غادي ننتجوا. ملي كنقول بيدجي دو فوند انا حطيت البيدجي دو فوند، بيان سور خصني نعرف شحال هو البيدجي ديال فري ديستريبيسيون، يعني شحال غادي يتقام التوزيع ديالو، يعني الماركوتين، الكاميونات اللي غادي يديروا ليفغيزون، البيرسون اللي غادي يبيعوا لنا، هادو كلهم كيدخلوا في البيدجي ديالاش لي فري ديستريبيسيون. اي اونفان غادي نشوفوا واحد البيدجي دو تريزور. شنو هو البيدجي دو تريزور؟ هو اللي غادي يجمعنا لي زونكيسمون والديكيسمون بيان سور غادي نزيدوا البيدجي ديال التيفيا، لان غادي نستعملوا تيفيا فاكتوري، تيفيا ريكوبيرابل. الوغ لو بروميير بارتي غادي نشوفوا لو بروميير بيدجي. كما قلنا ما يمكنناش نمشيو نيشان البيدجي داشا، اول حاجه خصنا نديرو بيدجي دو فوند. هاد البيدجي دو فوند كما قلنا كيكون غير بريفيزيونيل، ما كيكونش قيم، غير بروبابل. باش نحطو حنا البيدجي دو فوند كما قلنا قبيلاتي النقد، يعني واحد لوبسيون، يعني خصنا نستعملو. شنو خصنا نستعملو؟ خصنا نستعملو واحد لي دوكيمون، خصنا نستعملوهم باش نحطو البيدجي دو فوند. شنو هما الدوكيمون؟ اون يوتيليز لا ميثود ستاتيستيك. يعني باش نحطو البيدجي بريفيزيونيل غادي نستعملو واحد لا ميثود ستاتيستيك ديجا قريناهم. لو بروميير ميثود غادي نشوفو هي موند كاري. يعني باش نحطو البيدجي دو فوند اول لا ميثود غادي نستعملو هي لا ميثود ديالاش الموند كاري. يعني شنو هي الموند كاري؟ لي كاركتير موند كاري. الو كيما قرينا في ستاتيستيك قرينا واحد لي تيب دو كاركتير، اي اكزيست دو تيب دو كاركتير كيما قرينا في ستاتيستيك. كاين كاركتير كاليتاتيف وكاين كاركتير كونتيتاتيف. دونك كيما قلنا باش نحطو البيدجي دو فوند غادي اون يوتيليز لا ميثود ديال ستاتيستيك. شنو هي لا بروميير ميثود؟ هي الموند كاري. ولي كاركتير اللي غادي نستعملو في ستاتيستيك كاينين دو كاركتير قريناهم في ستاتيستيك، كاركتير كاليتاتيف وكاركتير كونتيتاتيف. ملي كنقول كاليتاتيف سون كاركتير ني با ميزورابل، ما كيتحسبوش كيما قرينا في ستاتيستيك. اكزومبل بحال لاج ماسكولين فيمينين، لا سيتياسيون ديال البيرسون واش ماري ولا لا، هادو كلهم كيتسموا ني با سون كاركتير كاليتاتيف. دونك حنا في لا ميثود بيدجي دو فوند كنستعملوهم فاش؟ هادو كنتبازو على ليتود المارشي، كوليكتي لي زانفورماسيون، ماركوتين، هادو كلهم كنستعملوهم في كاركتير كاليتاتيف. لو بليبار دو كاركتير اللي كنستعملو حنا في البيدجي دو فوند هو الكاركتير كونتيتاتيف، باسكو الكاركتير كونتيتاتيف سون كاركتير ميزورابل. الوغ هادشي كله داخل في لا موين كيتسمى موند كاري. الوغ الا قلنا لي كاركتير كونتيتاتيف اون يوتيليز لاجوستومون لينيير. الا قلنا كاركتير كونتيتاتيف كيما قلنا كاين الكاركتير كاليتاتيف والكونتيتاتيف. الكاليتاتيف ما كنقراوهاش، ما كنستعملوهاش في البيدجي دو فوند حيت ني با ميزورابل، يعني خصني ندير ليتود مارشي كيكون داكشي ريال. اما حنا في ليتود ديال ليكزام وكذا كنستعملو كاركتير كونتيتاتيف. الوغ حيت ميزورابل كنستعملو اون يوتيليز لاجوستومون لينيير، يعني المعادله ليكواسيون ديال ايغريت ايكال اكس بلس بي. يعني باش نحطو الكاركتير كونتيتاتيف كنحطو اون يوتيليز لاجوستومون لينيير. ملي كنقول لاجوستومون لينيير غير تسمع، غير لان لو بليبار ما كيعرفش شنو هي لاجوستومون لينيير. هي المعادله، هي ليكواسيون اللي قريناها عمليه في ستاتيستيك، اللي قريناها ديجا في ستاتيستيك سيري دوبل ايغريت ايكال ا اكس بلس بي. غير نسمع لاجوستومون لينيير، غير نسمع في ليكزامان لاجوستومون او ديتيرميني لاجوستومون لينيير قول هي ليكواسيون ديال ايغريت ا اكس بلس بي. الوغ كيفاش غادي نحلو حنا ايغريت ا اكس بلس بي؟ ها لي فورمول اللي غادي نستعملو هما اللي كاينين. عندنا ايغريت اي. شنو كيمثلوا لنا ايغريت اي؟ ايغريت اي كي ريبريزونت لي فونت، عقلوا عليها. ايغريت اي كتمثلنا ديما لي فونت. ايغريت اي كي ريبريزونت توجور لي فونت. اكس اي كي ريبريزونت توجور شنو كي ريبريزونت؟ اما لي موا، اما لاني، اما التريمستر. قلنا حنا باش نحطوا لي موا لي كاركتير كونتيتاتيف وكنستعملوا لاجوستومون لينيير. هاد لاجوستومون لينيير شنو هي نسمعوا لاجوستومون لينيير ان ديتيرمينيو ليكواسيون ديال ايغريت ا اكس بلس بي. الوغ ايغريت اي شنو كتمثلنا؟ لي فونت توجور. في اي اكزرسيس عندنا ايغريت اي هما لي فونت، واي اكزرسيس اما لي موا
او لاني او التريميس على حسب شنو عطيك في التمرين. الا عطانا لي موا كي ريبريزونت اكس اي، عطاونا لي زاني كي ريبريزونت اكس اي، عطاونا التريميس كي ريبريزونت اكس اي. الو الا بغينا نخرجوا المعادله، شنو هي اول حاجه خصنا نقلبوا على هاد ليكواسيون؟ شنو هي معنات ايكال لا سوم ديال اكس اي ناقص اكس بار عامل ايكغيد اي ناقص ايكغيد بار الكل على لا سوم ديال اكس اي ناقص اكس بار الكل او كاري. يعني خصني باش نلقى ليكواسيون ديال ايكغيد اكس بلس بي اون فا ديتيرميني لو بروميير بوين، خصني ديتيرميني وباش نلقى شنو خصني ديتيرميني اكس بار. شنو هي اكس بار؟ هي لا سوم ديال اكس اي ديفيزي سور ان. وشنو خصني نلقى عاوتاني ايكغيد بار. باش نخرج هاد ليكواسيون خصني نلقى اكس بار و ايكغيد بار. شنو هي ايكغيد بار؟ سي لا سوم ديال ايكغيد ان ديفيزي سور ان كبيره. شنو هي دونك الا لقينا وخرجنا اكس بار و ايكغيد بار غادي نلقاو بي. شنو هي بي؟ هي ايكغيد بار، يعني بحال الماط رجعنا هذيك من الطرف الاخر بعد تبدل الاشاره. بي ايكال ايكغيد بار و اكس رجعنا عند ايكغيد بعد تبدل الاشاره ولات ناقص اكس بار. دونك هادو قواعد اللي غادي نستعملوهم توجور في هذه المعادله باش نلقاو لا جوستومولينيير. ديما القاعده هي ايكغيد اكس بلس بي. ابليكاسيون لي فونت دو لاني 2017. عندنا واحد لابليكاسيون غادي نطبقوا عليها لي فونت. هو هادو لي فونت اللي عطيك لي فونت دو لاني 2017، عطاك لي موا 1 و 2 و 3 و 4. هادو لي موا. لي فونت عندنا لي موا 1 شحال لي فونت كيمثلونا 300، لي موا 2 400، لي موا 3 600 اي لي موا 4 800. هاد لي فونت اللي عطاهم لك هما في التمرين ما كيكونش بروبابل، كيكونوا غيال. هو كيعطيك لي فونت غيال، انت خصك تقلب على لي فونت الشهوره لي موا سويفون او التريمستر سويفون او لي زاني سويفون على حسب التمرين. هادوك اللي كيعطيك في ليكزارسيس كيكونوا غيال، انت كتقلب على بروبابل. بروميير كيسيون ترافاي افير ديتيرميني لا جوستومولينيير. دونك شنو قلنا؟ انا دابا درت في ترافاي افير ايكغيد اكس بلس بي. هما في ليكزارسيس ما كيقولوش ايكغيد اكس بلس بي، كيقول لك لا جوستومولينيير. انا غير نسمع لا جوستومولينيير هي ايكغيد اكس بلس بي. شنو هي دوزيام كيسيون؟ calculer les ventes prévisionnées le mois 5 et 6 et 7 de l'année 2017. يعني خصني نلقى لي فونت بريفيزيونيل، يعني لو فونت بروبابل ديال لو موا 5 لو موا ماي لو موا جوان اي لو موا جويي دو لاني 2017. حيت عندنا حنايا من لو موا 1 جوسكا لو موا 4 هادو سو لي فونت مالهم غيال. حنا غادي نقلبوا على لي فونت بريفيزيونيل. انا باش نلقى لي فونت بريفيزيونيل شنو قلنا؟ باش نلقاو لي فونت بريفيزيونيل on utilise la méthode statistique, le première méthode لي موند كاري. دابا حنا كنقراو لي موند كاري، وملي كنقول لي موند كاري غادي نستعملو لي كاركتير كونتيتاتيف لا جوستومولينيير ايكغيد اكس بلس بي. هكذا خصنا نفهمو. باش نلقاو لي فونت بريفيزيونيل ديما كنستعملو لا جوستومولينيير. وشنو لا ميثود موند كاري؟ لو بروميير ميثود كاين بليزيور ميثود، حنا غادي نشوفو لا موند كاري لا جوستومولينيير ايكغيد اكس بلس بي. يعني باش نجاوب على لو دوزيام كيسيون خصني نصوب البروميير كيسيون. دونك الا قلنا ايكغيد اكس بلس بي شنو قلنا قبيله؟ خصنا نخرجوا اكس بار و ايكغيد بار و دونك سوليسيون لو بروميير لا جوستومولينيير. شنو قلنا لا جوستومولينيير؟ هي ايكغيد اكس بلس بي. هذه هي المعادله. شنو هي قلنا هي لا سوم دي اكس اي ناقص اكس بار عامل ايكغيد اي ناقص ايكغيد بار الكل على اكس اي ناقص اكس بار. بي شنو هي بي؟ هي ايكغيد بار ناقص اكس بار. هادو قواعد وصل. اكس اي شنو قلنا كيمثلونا اكس اي قبيله في الكور؟ قلنا اكس اي كتغوبريزونت توجور لي موا. اكس اي كتغوبريزونت توجور لي موا و ايكغيد اي كتغوبريزونت توجور لي فونت. حيت هو في ليكزارسيس ما غاديش يقول لك ها اكس اي وها ايكغيد اي. حنا كنا خصنا عارفينها. ايكغيد اي هما لي فونت و اكس اي هما لي موا او تريميس او لاني. حنا شنو عندنا دابا؟ عندنا لي موا غادي يكونوا هما لي موا، يعني نحسبوا اكس بار. علاقه اكس بار شنو هي؟ لا سوم اكس اي مقسوم على ان. ها اكس اي عندنا 1 2 3 4. الاكس اي هما لي موا 1 و 2 و 3 و 4. يعني هادشي اللي درنا. درت 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4. علاش قسمت على 4؟ علاش قسمت على 4؟ شحال عندنا من شهر؟ عندنا 4 شهور. يعني اكس بار شنو هي علاقه اكس بار؟ هي لا سوم ديال اكس اي ديفيزي سور ان. من جبت اكس اي هي لو موا 1 و لو موا 2 و لو موا 3 اي لو موا 4. راهو هما فين كاينين؟ هما هادو. دونك ديفيزي سور ياش 4 هما هادو هما اكس اي. حيت نعاود نقولها ان راه في ليكزام او في ليكزارسيس راه ما كيقولكش ها اكس اي ها ايكغيد اي. حنا كنا عارفين شنو هما اكس اي وشنو هما ايكغيد اي. يعني شنو درت؟ اكس اي هما لي موا، يعني جمعتهم 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 عطاتني 10. درت التوتال قسمت على 4. منين جبت 4؟ هي شحال عندي من شهر؟ عندي 4 شهور. عطاتني 2.2.5. هذه هي اكس بار. شنو قلنا على ايكغيد بار؟ هي لا سوم ديال ايكغيد اي نقسم على ان كبيره. ايكغيد اي شنو كتمثلنا؟ كتمثلنا لي فونت. ها هما لي فونت فين عندنا؟ 300 زائد 400 زائد 600 زائد 800. شحال عطاتني؟ 2100. هادشي اللي درت هنا
2100 قسمت على 4. ملي جبت 4 شحال عندي من شهر؟ 4 موا. شحال عطاتني؟ 525. مزيان. هذه هي اكريت بار. دونك هذه هي اكريت بار. الوغ دونك دابا غادي نخرجوا الوغ الا قلنا شنو هي دابا شنو قلنا؟ هي اكس اي ناقص اكس بار. كنديرو واحد الطابلو ستاتيستيك هو اللي غادي يسهل لينا لا ميثود الحساب. يعني شنو غادي نديرو؟ اكس اي ناقص اكس بار، ونديرو الكولون ديالش اكريت اي ناقص اكريت حد ناقص 2.5 هي ناقص 1.5، 2 ناقص 2.5 هي 0 ناقص 0.5، 3 ناقص 2.5 هي 0.5، 4 ناقص 2.5 هي 1.5. شنو هي اي؟ عاوتاني نلقى خانه ثانيه اكريت اي ناقص اكريت بار. شنو هي معنات اكريت اي ناقص اكريت بار؟ ها اكريت اي هي 300، شنو نقص منها اكريت بار هي 525 هي ناقص 225، عاوتاني 400 ناقص 525 هي ناقص 125، عاوتاني 600 ناقص 525 هي 75، عاوتاني 800 ناقص 525 هي 275. دابا شنو غادي نديرو؟ عمليه الضرب اكس اي ناقص اكس بار عامل اكريت اي ناقص اكريت بار. يعني ندير هادي ناقص 1.5 مضروبه في ناقص 225 هي هادي، وحنا غادي جوسكا لا فان. ملي كنسالي كنجمع الطوطا ديال هادي عطاتني هي 850. عرفت شنو هي الخانه لي ديغنيير كولون؟ هي اكس اي ناقص اكس بار الكل او كاري. يعني نمشي هي اكس اي ناقص اكس بار كنرفع غير في الكالكول بالاو كاري. يعني ناقص 1.5 الا ضربتها في نفسها تعطيك 2.25. 0.5 ضربتها في نفسها 0.25. 0.5 ضربتها في نفسها 0.25. 1.5 مضروبه في 1.5 كتعطيك 2.25. دونك الو دونك التوتال هو هذا هو 5. عندنا دابا التوتال ديال اكس اي ناقص اكس بار عامل اكريت اي ناقص اكريت بار هو 850. التوتال ديال اكس اي ناقص اكس بار الكاري هو 5. الوغ دابا اشنا هي لاصوم ديال اكس اي ناقص اكس بار عامل اكريت اي ناقص اكريت بار الكل على لاصوم ديال اكس اي ناقص اكس بار وكاري. عندنا البسط هو اكس اي ناقص اكس بار عامل اكريت اي ناقص اكريت بار راه كاين هي 850 مقسوم على اكس اي ناقص اكس بار وكاري هي 5. شحال عطاتني هي 170. الوغ كيفاش غادي نلقى بي؟ دابا خرجنا هادشي كله باش نلقاو غير دابا باش نخرجوا بي. شنو هي معنات بي؟ حنا عندنا بي هي اكريت بار ناقص اكس بار. اكريت بار هي عندنا 525 ها هي ناقص ها هي عندنا هي 170. حليت القوس درت 170 ضربتها في 2.5. ملي جبت 2.5 هي اكس بار هي ديجا حسبناها في الاول. يعني الا لقيتي كتلقى بي. شنو هي بي؟ هي اكريت بار ناقص اكس بار. يعني بي هي 525 ناقص شحال هي 170 مضروبه في 2.5. الوغ بي شنو هي؟ 525 ناقص 425 هي 100. الوغ لا جوستومون لينيير شنو هي اكريت اكس بلس بي. يعني اكريت ايكال 170 اكس. يعني هي اكس شنو هي شحال 170 اكس مجهوله زائد 100 هي بي. هذا هو لا جوستومون لينيير. يعني هادشي كله حنا باش نلقاو غير اكريت. دونك دابا هادشي كله هو اللي غادي يساعدني باش نلقى دوزيام كيستيون. شنو هو دوزيام كيستيون؟ كالكولي لي فون دو لو موا ديالاش لو موا 5 اي 6 اي 7. شنو قلنا قبيلاتي؟ اكس شنو كتمثلنا؟ هما لي موا. حنا شمن الموا غادي نقلبوا على 5. وانا باش نلقى لي فونت خصنا نرجعوا نتفكروا ان باش نلقى لي فونت خصو يكون عندي ضروري لاجيستومون لينيير. الا ما كانت لاجيستومون لينيير راه ما تلقاش لي فونت بريفيزيونيل. الوغ اكريت دابا باش منو غادي نقلبوا على لي موا 5. يعني لو موا 5 شنو كيساوينا؟ هي 170 اكس نعوضها باش بلو موا 5 يعني نضربها في 5 و 100 مضروبه في 5 زائد 100. دونك 850 زائد 100 هي 900. نمشيو لو موا 6 نفس الخدمه عاوتاني. لو موا 6 شنو غادي تكون؟ 170 فاش نضربها اكس شحال غتكون؟ هي 6. 170 في 6 زائد 100 شحال هي 1120. عاد نمشي لو موا 7. شنو هو لو موا 7؟ هي 170 فاش نضربها في 7 حيت 7 هي اكس زائد 100 هي 1290. هادو هما لي فونت بريفيزيونيل. بيان سور هاد لي فونت هادو اللي كنلقاوهم ما كيكونش لي فونت شيفر. يعني ماشي شيفر دافير هادو غير كونتيتي. يعني الا بغينا نلقاو شيفر دافير خصني نشد لي فونت ديال شاك موا ونضربها في البري دو فونت ديالهم. هادشي هذا هو البيجي فونت بريفيزيونيل. يعني شحال غادي نبيع في لو موا 5؟ يعني في لوبجيكتيف ديال الشركه. هاد الشركه ديال لوبجيكتيف ديالها ان في لو موا 5 كتبيع 900، في لو موا 6 تبيع 1120 اي لو موا 7 تبيع 1290. دونك هذا هو الفيديو هذا هو البيجي بريفيزيونيل. دونك شاهدوا معنا ان شاء الله في الدوزيام فيديو ان شاء الله غادي يكون بالتريمستر ومن بعد غادي ندوزو ان شاء الله البيجي داشا اي لو ريست البيجي. دونك ما تنساوش صابوني في الفيديو باش يطلعوا لكم لي زوت فيديو اي بون كوراج.